واش كيبكي قبيلة بقاو يطيحوا القلب كيتمرقوا في الرملة كيبكي. السيدة غرقات، هبط راجل بغى يجبدها، صافي سرط بكرينتي بجوج. قالت انا لله وانا اليه راجعون. راجل داه البحر، صافي سرط الكرينتي. حنا شنو معروف هذا البحر هذا؟ حنا كنعرفوا. هاد البلاصة غير ما لقاش للسباحه، غير صالحه للسباحه. قال لك وليدات. وليداتهم مشاو خلاوهم صغار. شحال تقريبا عندهم ديال الوليدات؟ شي ثلاثة ولا مع اربعه. ثلاثة ديال الوليدات. ثلاثه. دابا السيدة غرقات، هبط راجل بغى يجبدها، صافي سرط بكرينتي بجوج. وكون كنت مع هذا المشهد ماشي ساهل باش انك لا خويا واعرة، كاع خرجات كاع ميته، صافي تفرقعت على المرارة. حين ملي كتفرق على المرارة كتطلع بحال la baleine فوق الماء. ما دواتش معاكم هي مسكينه؟ لا صافي مشات ماتت. والراجل؟ الراجل باقي ما خرج دابا، تا اخوان البحر لا لاحوا غيلوحوا في البلاصة. واش ما خرجتوها ميته ولا خرجتوها حيه؟ لا ميته، هما ال pompiers التنفس غيديو لك نديروا لها التنفس الاصطناعي، ولكن صافي فرق على المرارة خرجت لك كشكوشه زرقاء. شكون زرق؟ كانت مخيم مسكينه وراجلها هنا. هي انا جيت القادوس هنايا. نزلات لا ماشي في ولاد حميمو، هاد البلاصة غير صالحه للسباحه. لا، ماشي لا فيها ديال السباحة لا. كنشوف بعض المواطنين صراحة كيأديو براسهم يعني التهلكة بهذا الشكل هذا، كيمشيو لبلايص اللي صعاب فيهم العومان وما فيهمش حراسة وما فيهم حتى شي حاجة. لا ما فيهم والو خويا، غير صالحه للسباحه. البحر واعر اخويا، اليوم صباح واعر، صباح مجهد كاع. دابا الوقت اللي شفتوهم، واش شفتوهم غرقتوا ولا هما كانوا كيغوتوا؟ لا غرقوا، انا كنت دارك لي تجا غيطيح لي صحاب la marine، كيقول لك راه طاق عتق، كاين ما تعتق، صافي كلشي مشى. اللي عطى الله عطاه ديك الساعة. اللي عطى الله عطاه. معاش ما غرقوا العميم تقريبا؟ معاش؟ ماشي جوج بحال هكا. تقول دابا شوية. ها شوية دابا، ها شوية. وداتها l'ambulance المراة؟ داتها ميته، صافي ميته، كيخرج لك كشكوشه زرقاء. الراجل تقريبا شحال العمر ديالو؟ شي 45 عام هكا. والمراة؟ المراة شي 30 عام، باقا صغيرة، مازال صغيرة. هادو اللعاب بقينا اللعاب ديال الوليدات. ديال وليداتهم هادو. جابوا مساكن مع وليدات. جاو الطوموبيل ديالهم، حطوا الطوموبيل ديالهم. جاوا بالمواطن. جاوا بالمواطن. الله لا حول ولا قوة. شنو تقول للمصطفين الناس؟ واخويا اليوم اصبح البحر واعر، بحر واعر اليوم اصبح ديال مترونس، والكري واخا يبان لك البحر مزيان من الفوق، راه كرينتي فيه طالع، طالع بزاف. ولكن بعض الناس الله يهديهم خاصهم يفكروا مزيان. لا ما عارفينش اخويا، دابا غرقت السيدة، هادشي اللي كيعاودوا لي انا دابا طلع من كرينتي لداخل. الاولى ولا دخلوا؟ غرقت هي تبع راجل سرط من كرينتي بجوج. تقول هو شنو المعنى ديال الكرونتي؟ كرينتي كيبان لك البحر مزيان من الفوق، غير من تحت راه خدام. التيارات كيكونوا التيارات تحت مجهد. كيلعب من courant courant. courant. حنا ولاد البحر، ولاد المنطقة. وهذا ولاد ميمون باش معروف هذا الشاطئ هذا؟ ها؟ فيه الشناقر فيه. لا كاين دابا هي في ال pompiers هي معلقين بلاكه غير ممنوع السباحة. كاين بعض الناس اللي كيبغيو يقولوا زعما نمشيو شي بلاصة هادئة بعيدة على المشاكل الصداع، ولكن اللي خفتي منه راه كطيح فيه. خويا الا جيتي تشوف هذا البحر هاد ما بقى الصيف راه ساهل، والبحر اليوم الصباح واعر، وانت ما كتدخل تعرف الشعوم وداخل راه اش غيقول لا اله الا الله محمد رسول الله. بقاو فيك الوليدات. الوليدات اللي بقاو راه كبير كيبكيو. الوليدات الصغار. الوليدات الصغار كيبكيو. شوف باهم مسكين. كلشي مشى.